السلام عليكم الخوت. حنا اليوم راه مشينا ضربنا واحد الجريه باذن الله عز وجل، انا وخويا رشيد ومحمد الريفي وريان ورضا. حنا دابا متواجدين فانزو، ديك البليصه اللي غادي ننظموا فيها. فين اخويا؟ فين متواجدين؟ كلشي دايرين مزيان، كلشي بخير، لاباس، اموركم مزيان. حنا كنا سبحان الله خرجنا الدراري وخرجنا نديرو شوية ديال الرياضه، شوية ديال المشي. مرحبا بخير. والخاص احنا طنجين، ها هو راه اخر اللمسات ديالو راه كيصاوبوه. هادشي ديال كلشي راه عندنا. ان شاء الله. دعمونا وعينونا، سهل عليكم. انا خرجنا الدراري، ها هو ولد خويا، ها هو خرجنا، ها هو مجالي الريفي صاحبي، واحد خويا، واحد ولدي تا هو راه السي سعيد هو كيصور تا هو. الله ينورك، تحياتي. راه المريض راه كنخليوه يتحرك شوية باش ما يبقاش. هادشي اللي كاين الخوت، وديروا لنا j'aime و like partage، تعاونوا السيد مسكين، عاونوه. لا كلشي. هذا سير مع الخوت. كنظن راه نديرو ديال هادشي هذا كيهديوه. هي المساحة كبيرة هنا في الصالة الطوموبيل يدوزو. بارطاجيو الفيديو وعاونونا صاحبي. انتوما خصكم اللي قلت التفاهة، الانسان راه يمشي ويدير الرياضة ويدير المسائل ديال شو سميتو ويوريكم داكشي، ما كتفاعلوش معاه. اللي كيدير داكشي ديال شي حاجة لا علاقة كديرو بوج عليه. شي ما يمكنش. حنايا هادشي هذا ما عمرنا غنتقدمو. الانسان كيوريكم شي حاجة ديال الصحة وديال شي مناظر زوينة، كتمشيو للاسواق كيوريكم الاسواق اثمنه، والو ما كاين لا تفاعل لا والو. غادي ما كاين صور الفيديو ما كيضربش لا 20 كاينش الدعم، الدعم ما كاين. الدعم ما كاينش. دعمونا بارك شي كاين هادشي. هو الهواية ديالنا. هذا هو خويا رشيد معي، جازيه بخير. هذا ريان حبي، خويا رشيد حبي سعيد. حنا خرجنا نضربوا واحد الطويره دابا فالزون، وهذا جاي متواجد في مرجان، جيت جبل زالغ، وهذا في مرجان حيت غات وتواجد هاد الفانزو هذا جيت المرجع. هنا غادي تكون مساحة خضراء، وهنا غادي يكون واحد الضاية ديال الماء هنا في هاد القنطرة هادي. هنا هو ال chantier كان هنايا كاع ما معدلها وما عدلوه، هذاك الشيء زوين تبارك الله. هنا غادي تكون واحد الضاية ديال الماء ان شاء الله هنايا. هنا في هاد البلاصة هادي اللي فيها التراب غادي تكون واحد مساحة خضراء ان شاء الله بإذن الله. هذه هي المرجة. فين كاين القناريه. وهذا هو الشارع اللي كيدي الزواغه السوداء، كيطلع لالا سكينه. هذا هو الشارع. هنا كاين واحد l'agence ديال الطوموبيلات تويوتا، قبالتو كاين هذاك Fan Zone، يديروا تمايا شاشة عملاقة باش يتفرجوا ان شاء الله كاس افريقيا وكاس العالم ان شاء الله 2030 ان شاء الله لو بقينا في الحياه. ومرحبا بالجميع. السلام عليكم الخوت، هذه هي المحطة الطرقية ديال فاس. دابا هذه المحطة هذه دابا عاطينها 16 مليار باش يصاوبوها. دابا حنا ان شاء الله غادي ندخلوا نهار 21 غادي يديروا افتتاح ديال كأس افريقيا. دابا انت كتشوفوا هذه المحطة مازال مهملة، مازال ما بغاو لا يصاوبوها لا والو. ما فهمتش انا هاد المسؤولين هذا فين هي 16 مليار اللي خرجوا ليها باش يعدلوها. انتم كتشوفوا مازال مهملة، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. ما شاء الله، علاش ما يعدلوناش المحطة بحال المحطات الاخرين؟ هي مازال كاينه في ابي الجنود، من تحت ابي الجنود كاينه هاد المحطة ديال فاس، قدام هاد الجبوله هذا كون راهم ريبوها وصوبوا لنا محطة جديدة في مدينة فاس باش تولي مدينة فاس هي احسن مدينه، تراث مغربي اصيل. لا ما شاء الله المسؤولين لا بغاو لا يتحركوا لا. هذه هي المحطة جاية في هذا الجبل هذا، ها هي كيما داروها هي مازال. يديروا في هذه البلاصة هذه اللي هنايا خاوية، مساحات خضراء، ديروا المقاهي على برا، ساحة الاستراحة. ما مهملين هاد المحطة هذه. دابا هو كاس افريقيا غادي يبدا، شو على محطة كي دايرة، لا حول ولا قوة الا بالله. بغينا يتقدموا مع الناس المسؤولين يصوبوا لنا المحطة الطرقيه، الله يجازيهم بخير. انتم كتشوفوا مازال مهملة. شنو بان لك اخي ريان في هادشي؟ اهمال. خصهم يتقدموا لنا بمدينة فاس ياك؟ صوبوا لنا هاد المحطة الله يجازيكم بخير. هي جاية هنايا جيت القبوره، الله يرحم جميع المسلمين. هذاك راه هو خويا رشيد، هو راه جاي، محمد الريفي من وراه، من وراه رضا راه هو التالي ياك، مازال راه هو جاي من داك الشجرات. راه خويا رشيد هو الاول، محمد الريفي هو تابعو، رضا راه هو فينا هو بداك الميكا زرقاء، هما عند ماجين. منين يطلع؟ كاين طريق يطلعوا من هنا. هذه هي المحطة اللي وريناكم. وهذيك راه هو هي دار السلاح مدينة فاس، كتطلع على المدينة القديمة، هي هذيك دار السلاح. هذاك فيها تما مدفع في رمضان، كيضرب داك المدفع باش كينوضوا الناس، كيكونوا صايمين وكيفطروا، كاين المدفع وكاين واحد الناقوس كيضرب في مدينة فاس العتيقة. فاس مدينة، هذاك تما هي المدينة القديمة. راها فين كاين داك الجبل تمايا كاين مصلى مفتوح سيدي بوجيدة. ها هو خويا رشيد، ها هو تبارك الله عليه. نوراه محمد الريفي. اجي لهنا اش نمشيو ما نمشيوش عند الوالد نرحمو عليه. عمي. عطية عطية.